السلام عليكم عمر، شلونك؟ هاي شنو السيارة؟ هاي ديفندر. اي. لا 24. شنو بيها؟ فيها ضربة بالباب يمين خلفي، هسه بالكاميرا بالبدي. يلا. من تدرس ال PDR بعلم ودراية ومعرفة تجيب نتيجة طيبة. السلام عليكم، هاي اللاند لوفر 24، بعد ما انتهينا من اصلاح الباب اليمين الخلفي. الكل يتذكر كان بيها ضربة بهاي المنطقة وكلش نحسة، يعني رجعنا الكنر مسطرة وهو من اساس الضربة بيها كسور. السلام عليكم، هاي اللاند لوفر 24، بيها كان ضربة بالباب اليمين الخلفي. هاي هنا بعد ما انتهينا من الاصلاح، طبعا كان المكان نحس، الحمد لله رجع الكنر بلاد. جي ورجعنا لك بعد ما خلصناها اللاند لوفر 24، وهذا الشغل يا محمود PDR يختلف، بدون فتح البطانة، بدون القاص، بدون تشويه.